السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في موقع كولتور. هذا سوف نبدأ الجزء الثاني من درس الدياغرام. الجزء الأول ديال درس الدياغرام عرفنا على الأجزاء الأساسية أو الأساسية ديال هذا الدرس هذا. دابا هذيك العناصر الأساسية ديال هذاك الدرس. دابا في هذا الجزء الثاني غادي نبينوا المراحل اللي كيمر منها كل عنصر، وهاد المراحل هذه مهمه بزاف، كتسهل على كل واحد كيفاش تسهل باش يتعرف على الدرس ويفهم الدرس مزيان. هاد المراحل هذه راه مهمه. عندنا لا كومبريسور، هذا راه الكومبريسور ايزونتروبي. هذا كوندونسور، هذا ديتوندور، هذا ايفابوراتور. كيف ما وليت شرحت لكم، هذا سور شوفي، هذا دي سور شوفي يعني دي سور شوفي، هذا سور ريفرويديسمون. هنا عندنا فابور 100%، هنا ليكيد 100%، هنا ميلونج. دابا هاد المراحل هذه مهمه، كتبين لك كيفاش تراسي التمبيراتور ديالك على الدياغرام. اوكي، دابا غادي نبداو بتيتر دو سيكل. La compresseur A1 est isentropée avec apport de travail VCM par le compresseur. يعني الكمبريسور واحد جوج ايزونتروبي، هو ايزونتروبي avec apport de travail VCM par le compresseur. يعني كيخليه يخدم VCM. يعني هاد VCM كيفاش كنعرفوا القيمه ديالها؟ كنشدوا هاد النقطه 2، كنهبطوها على الاسقاط ديالها على انطالبي، و اش 1 كنهبطوها على انطالبي. كتخرج لنا هنا قيمه وهنا قيمه، يعني كناخذوا الكبيره ناقص الصغيره. يعني في سي ام كتساوي اش 2 ناقص اش 2 ناقص اش 1، اش 2 ناقص اش 1. غنبين لكم مثال بسيط على الشيما ديال الدياغرام. مثلا هذه عندنا هاد النقطه هذه اش 1، عندنا هنايا النقطه اش 2، هنايا ايزونتروبي. كيفاش كنعرفوا القيمه ديالهم؟ كنهبطوا اسقاط ها هو هنايا، اسقاط هنايا كتجينا 420. كنهبطوا اسقاط ديال النقطه 2 كتجينا 440. اذا شنو هي القيمه ديال في سي ام؟ هي 440 ناقص 420. هي في سي ام هي اش 2 ناقص اش 1. وعندنا لا فابور surchauffée à la sortie de compresseur sous des surchauffés de 3. يعني دي surchauffé هو 2 3 صافي. كنعرفوا الكمبريسور يعني كيدخل هنايا فابور باس بريسيون، كيخرج هنايا فابور هوت بريسيون. يعني هنايا كيكون هنا كيكون فابور هنا تيكون 100% فابور باس بريسيون يعني البريسيون ديالو منخفض. هنا كيخرج لنا فابور هوت بريسيون يعني الضغط ديالو مرتفع. كيدخل لنا هاد الفابور، كيدخل لنا الكوندونسور. يلا دون لا تيوتري اي او كونتاكت دو لو دو لو كوندونسور. يعني ملي كيدخل لنا الفابور، كيدخل لنا الكوندونسور، كيولي ماء، كيولي سائل، كيولي ليكيد. اوكي، عندنا ا بارتي دو بوين 3 la vapeur se condensait progressivement dans le condenseur 3-4 mélange liquide-vapeur. شو معنى هاد à partir de point 3 la vapeur se condensait progressivement dans le condenseur 3-4 mélange كيساوي liquide plus vapeur. يعني في النهايه ديال هاد 3 كيدخل الكوندونسور. كيدخل الكوندونسور هاد الفابور هذا كيولي اوميد. شو معنى اوميد؟ يعني كيولي رطب، يعني تيولي يتحول بروغريسيفمون، يعني تدريجيا، تكوندونسا تدريجيا، كيولي باش يولي ليكيد. في هذه المرحله هنايا كيولي ميلونج ليكيد بلس فابور، وملي كيوصل النقطه 4 كيولي 100% ليكيد. احنا غادي نشوفوا هنايا. والكوندونساسيون هنايا لا كوندونساسيون ايزوبار. Au point 4, le fluide est totalement liquide. La condensation
اي تيرميني. يعني في البوان 4، في النهايه ديال البوان 4 تيولي الفلويد كل صافي، كيولي داك الفلويد كيولي ليكيد، ما كيبقاش حس فيه شويه ديال الفلويد، ما كتبقاش صافي كيولي سائل. هنايا ملي كيولي سائل كتنتهي الخدمه ديال الكوندونسور. ensuite le liquide se détend à enthalpie 5-6. في هذه المرحله هذه 5-6 كيبقى اونطالبي، كيبقى كونستونت في الديتوندور، كيبقى كونستونت. يعني هنا في هذه المرحله هذه شنو كان، حنا كنا قلنا في الجزء الاول ديال الدرس، قلنا بان الديتوندور كيخدم تيدير الخدمه ديالو العكس ديال الكومبريسور. الكومبريسور شنو كيدير؟ كيدخل الفابور باس بريسيون، كيخرجوا لنا فابور هوت بريسيون. هنا يدخل ليكيد هوت بريسيون، يخرجوا لنا ليكيد باس بريسيون. هاي هنا يدخل لنا ليكيد هوت بريسيون، ويخرج لنا هنايا ليكيد باس بريسيون. هذا هو العمل، كيبقى كونستونت صافي. لا فابور humide liquide plus vapeur s'évaporer progressivement dans l'évaporateur 6-7. شو معنى هذا الكلمه؟ كيولي لا فابور humide يعني كيولي لا فابور رطب، يعني شنو كيولي تقريبا كيتميلونجا، يعني كيتخلط. شنو كيولي ليكيد بلوس فابور، كيولي ليكيد بلوس فابور. هنايا كتفابورا بروغريسيفمون، يعني تدريجيا باش منين يوصل 7 البوان 7 كيولي 100% فابور. هذه هي المرحله ديال الفابوراتور. ليفابوراتور كيخدم الخدمه ديالو العكس ديال الكوندونسور. اوكي، الكوندونسور شنو كيدير؟ كيدخل لنا فابور هوت بريسيون، كيخرج لنا ليكيد هوت بريسيون. الفابور شنو كيدير؟ كيدخل لنا ليكيد باس بريسيون، كيخرج لنا فابور باس بريسيون صافي. هذه هي سميتو 7. وهنا ليفابوراسيون اي ايزوبار. عندنا او بوان 7 اون نوتروف دو لا فابور دون ليفابوراتور. في البوان 7 في النهايه ديال البوان 7 ما كيبقى لناش ليكيد، كيولي 100% فابور. قال لك اون نوتروف صافي كنوجدو غير الفابور. لا بورسيون 7.1 correspondant à une surchauffée de la vapeur dans l'évaporateur. يعني تيقول لك هنا في هذه المرحله 7 لواحد كيولي درجه الحراره لي فابور البخار ديال المبخر هذه هي سورشوفي. قال لك او بوين 1 لا كومبريسور سامورسي لو سيكل ريكومونس. يعني في هذه النقطه الاولى كيولي تعاود الخدمه ديالو ديال السيكل، الخدمه ديالو الاولى. هذه هي لو سيكل اللي خصك تحفظها. يعني خصك تضبط هذه باش تقدر تفهم. يعني واخا تكون فاهم وكتسميتو، ولكن ملي تبغي تشرح لشي واحد او تبغي تهضر مع شي واحد خصك ضروري تكون عندك هذه المعلومات هذه. يعني خصك تحفظهم، هما ساهلين. يعني تشد دير بوز الفيديو، تشد هاد الشيما، تشد هاد سميتو تكتبهم وتبقى تقرا وكتشوف كل خدمه ديال سميتو. دابا عندنا شرحنا في سي ام هي اش 2 اش 1. عندنا عندنا هنايا هاد كو0 هادي لا كونتيتي دو ليفابوراتور، لا كونتيتي دو فروا برودوي ليفابوراتور. هاد كو0 عندنا هاد كو0 شنو كتساوي؟ هاد كو0 شنو كتساوي؟ يعني حتى نقولوا حنايا الكبيره ناقص الصغيره، يعني اش 1 ناقص اش 6. يعني كو0 شنو كتساوي؟ اش 1 ناقص اش 6. اوكي، هاد كو0 هي الكونتيتي ديال ليفابوراتور. هاهي. وعندنا لا كونتيتي ديال الكوندونسور اللي هي هي لا كونتيتي دو شالور ديجاجي او كوندونسور، هي كيو سي. يعني شنو عندنا كتساوي اش 2 ناقص اس 5 صافي. اش 2 ناقص اس 5 اللي هي هاد اش 2 هي هاد اش 2 وهاد اش 5 اونطالبي، واخا تهبط على 6 اللي هي 6. اش 5 هي اش 6. فهمتيني؟ يعني بحال يعني القيم اللي كاينين هنا راه هما القيم اللي كاينين هنا بحال كيكونوا الفوق.
اوكي نعطيكم مثال باش تعرفوا. ها هو ها اونطال بي هكايا، كنشد هاد النقطه هادي كنلقى القيمه ديالها هنايا، كنلقى القيمه ديالها هنا الفوق. صافي كنلقى القيمه ديالها تحت، القيمه ديالها الفوق. صافي اذا عندنا هاد اش 5 هي اللي هي اش 6. كنا نقولوا كيو سي شنو كتساوي، اللي هي اش 2 اللي هي كيو سي هي اش 2 ناقص اش 5 اللي هي هادي، اللي هي اش 2 ناقص اش 6. اوكي من هاد العلاقه هادي كتبين لنا بان كاينه واحد العلاقه اللي هي كيو سي شنو كتساوي، كيو سي كتساوي كيو 0 زائد في سي ام. كيفاش نبرهنو هذه؟ نحطوها ها هو كيو سي اللي هي كيو 0 اللي هي اش 1 ناقص اش 6 في سي ام شنو كتساوي زائد في سي ام كتساوي اللي هي اش 2 ناقص اش 1. صافي عندنا هاد اش 1 سميتو كتمشي، شنو كتبقى لنا كيو سي كتساوي اش 2 ناقص اش 6. احنا برهنا على هاد العلاقه هادي، هاد العلاقه هادي برهنا عليها. نتمنى يعجبكم هاد لا فيديو.